كل شيء متوقعين يا جماعه، بس مال ice roll بالمكسرات والفواكه ب 1000 دينار، لا، هاي كلش واقفه. حمودي حبيبي، شلونك؟ عندك حمودي؟ حبيبي، عندي موطن حليب الجاموس، ضيف لها نكهة كرزات، فواكه. شوفنا حمودي، البداية حليب الجاموس. هسه راح نضيف لها رشه اوريو، رشه كرز. كرز. عندي بالمانجا هسه حاليا. هذا المانجا. المانجا، موز، رشه هذا المكسرات، وهذا الجازو والفستق الحلبي. شوفنا حمودي. هسه راح نبرمها ونطقطقها. ابرم حمودي، ابرم. يا حبيب قلبي. ما شاء الله. هذا يا جماعة كملنا ال ice roll بالمكسرات، بالفواكه الطبيعيه، وكل هذا يا جماعة ب 1000 دينار. ارخص شيء ممكن تحصلوه وطبيعي وطيب.